ولج سوسن. عبود سؤال، الطيور تعرف اسمائها من تعلمها؟ نعم حبايبي، سوسن تعرف ومشمش يعرف. فالطير ممكن تحفظوه اسمه من هو دا ياكل سريلاك. شلون؟ كل ما يريد توكلوه سريلاك لا توكلوه الا تصيحوه باسمه ويجيكم، يلا توكلوه سريلاك. فانا عندي سوسن ومشمش وكوكو، حتى البزونه تتعلم، سوزي، كلاب تتعلم، وراح اجيب ان شاء الله شكريه ونبدا نصيح ولد شكريه شكريه ان شاء الله. فنعم حبايبي، حفظوا الطيور اساميهم واختاروه لهم اسماء. تحياتي لكم عبود.